السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. من بعد ما شفنا لا نوسيون ديال سبرينت، شفنا سبرينت بلانين، شفنا لو ميلي كوتيديان ولا هذيك لا ريونيون كوتيديان اللي تنديرو. ان شاء الله اليوم غادي نهضروا على سبرينت ريفيو ولا لو ريفيو دو سبرينت، يعني شنو درنا في هذا السبرينت. Donc, une revue de sprint est tenue à la fin du sprint pour inspecter l'incrément réalisé et adapter le product backlog si nécessaire. كما قلنا هنا هاد ليفينمون ديال سبرينت ريفيو ولا لو ريفيو دو سبرينت تيكون في لا فان دو سبرينت، يعني فاش نساليو لو سبرينت قبل ما نساليو، يعني بحال وصلنا لا فان ديال داك سبرينت تنديرو هاد ليفينمون ولا هاد لا ريونيون بور انسبكتي. وعقلوا بان انسبكتي شفناهم بانهم من لي زيليمون دو باز اللي كاينين في لا تيوري دو سكرام pour inspecter l'incrément réalisé et adapter le product backlog si nécessaire. بحال في هاد السبرينت تنديرو واحد لافي ولا واحد مراجعه ديال اشنو درنا في هاد لانكريمون، ونقدروا نموديفيو هذاك البرودكت باكلوغ، يعني اللي صاوب هذاك البرودكت اونر بداكشي اللي اكتشفنا ولا اللي عرفنا في هاد السبرينت. لحقاش قلنا بان لو كادو دو ترافاي سكرام تيتبازا على ليكسبيريونس، وكما قلنا بان برودكت باكلوغ هو واحد الكارني ديال زعما ديال لي بوزوان ولا لي ديناميك، يعني شاك فوا خصنا نبقاو نموديفيو. Donc, l'équipe Scrum et les parties prenantes échangent sur ce qui a été fait durant le sprint. Alors, fait sprint review تيكون ما بين l'équipe Scrum. L'équipe Scrum شفنا بان فيها البرودكت اونر، فيها سكرام ماستر، l'équipe de développement etc. و لي بارتي برونونت، يعني دوك لي بارتي اللي عندهم غولاسيون بالبروجي ديالنا، يعني تيجيو من لونتربريز ولا على حسب لو بروجي، يعني تنيشونجيو معاهم على اشنو دار، يعني اشنو دار في دوك سبرينت ولا اشنو تزاد، يعني باش تبقى ديما هذيك لا ترونسبارونس اللي هضرنا عليها من قبل. Les participants collaborent pour déterminer les prochains items ayant le plus de valeur qui pourraient être faits. Alors هذوك الناس اللي تيكونوا في هذيك لي ريونيون تيتناقشوا عاوتاني على اشنا هما لي زيليمون اللي ممكن اللي خاصنا نزيدو في السبرينت جاي، وغنكونوا بحال افونسينا مزيان في البروجي ولا زدنا اون فالور اجوتي، يعني بحال تيحدوا معنا شنو هما دوك لي زيليمون ديال البرودكت باكلوغ اللي خاصنا نخدموا عليهم. Cette réunion est limitée à une boîte de temps de 4 heures pour un sprint d'un mois. حنا تنهضروا على التايم بوكس اللي ديما التايم بوكس هو مهم. الناس نقولوا بان ان سبرينت دا موا او ماكسيموم لو سبرينت ريفيو ديالو خصو يكون 4 heures او ماكسيموم، ماشي يعني خصنا ديما نديرو 4 heures او ماكسيموم، يعني الا تعطلنا ما نفوتوش 4 heures. Le résultat de la revue de sprint est un product backlog révisé. Donc باش نساليو من هاد سبرينت ريفيو اشنو تكون عندنا الريزولتا هو بحال واحد البرودكت باكلوغ ميتر جور ولا موديفي ولا ادابتي سولون لو بوزون. دونك جو بونس دابا بلي فهمنا سبرينت ريفيو، قلنا بان ريونيون تدار في الاخر ديال سبرينت باش نتناقشوا على شنو درنا، اشنو ممكن موديفي البرودكت باكلوغ، واشنو غادي نديرو في سبرينت جاي، ولا اشنو هما لي زايتم اللي مزيانين نختاروهم في سبرينت جاي. دونك جو بونس بان دابا شفنا كاع لي زيفينمون اللي كاينين، باقي لنا ان ايفينمون اللي هو ريتروسبكتيف غادي نهضروا عليه ان شاء الله في الدرس الجاي. والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.